أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الله ما شاء الله. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة الله أحسنت. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية ما شاء الله جميل. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار الله الله أكبر. سبحانك يا رب. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء الله اللهم اهدنا الصراط المستقيم. ويضرب
يخافون يوما الله ما شاء الله أحسنت وزينت ما شاء الله يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليه